بسم الله الرحمن الرحيم وبهن استعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رموز في المنام بتدل على زوال الهم حلاقة وتقصير الشعر في منام الرجل بيدل على زوال همه خصوصا المسائل المالية فقص الشعر وتقصيره في الحلم بيرمز لتسديد الديون بشرط ألا يكون في تأثير الشعر ما يجعل الرأي منزعك أو شكله قويح كما بتدل حلاقة اللحية الطويلة في المنام على زوال الهم والخروج من المحنة والقرب بشرط ألا يحلقها عن آخرها ومن أكبر رموز التي تدل على زوال الهم في المنام رؤية البكاء من غير صوت في المنام فرقة البكاء في الحلم فرق قريب وخروج من المحنة وزوال الهم والقرب بشرط ألا يكون مع البكاء نحيب أو لطمة لو كان في كده بيدل على المصائل أما شرب الماء في الحلم بيدل على زوال الهم وأفضل شرب الماء البارد اللذيذ في الحلم وكلا كل شراب بارد حلو في المزاق بيدل أيضا على زوال الهم والله تعالى أعلى وأعلى الجلوس في الظل في المنام من الرموز بزوال الهم مرة أنه يستريح في ظل شجرة في المنام فهذه بشارة بزهاب همه وزوال قربه بمساعدة رجل جليل كذلك زوال البرد والشعور بالدفئ في الحلم من رموز زوال الهم وزهاب الفقر عن الرأي إن كان الرأي مريض ظلت هذه الرؤية على عودة الصحة إليه حلم أكل الفكهة في الموسم بيدل على زهاب الهم والغم وزوال القرب من رأى أنه يأكل الفكهة الحلوة في المنام فهذه بشارة بالخير والفرق وكمال من قول أن الفكهة الحلوة في المنام أحسن من الحمضة والفكهة في الموسم خيرا دائما والله تعالى أعلى وأعلم أما قضاء الحاجة في الحلم من الرموز بزوال الهم فمن رأى أنه يقضي حاجته في مكان يليك بهذا يرمز إلى نهاية حمه خصوصا بقى لو كان الرأي في المنام متدايق ويبحث عن حمام ثم وجده وقضى في حكته بنقول هنا بيشير إلى زوال الهم وكيل الاستفراغ والقيء في الحلم بيدل أيضا على زوال الهم والقرب والله تعالى أعلى وأعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اشتركوا في القناة